السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم اخواني؟ شلونكم؟ شلون صحتكم حول العالم؟ موضوع حول الاشارات، نيسان صني، اشارات مال السيارات، طبلون السيارة الواضح في السيارة قدامكم اعزائي. عندنا هذا الاحمر، هذا احمر مال hand brake، دائما يشتغل في حال hand brake اكو يشتغل. عندنا هنا همين هذا الإشارة لو يشتغل معناته الهواء نازل، مال أحد الإطارات، ال tire مال التايرات هواء مالته نازل. okay، شوف ياهم بعض السيارات متطورة يقول لك يا tire بالضبط، اكو بعض السيارات. okay أعزائي، أما بالنسبة التبريد نيسان صني، التبريد مالته كلش راح.